دولة الرئيس هون بالمنارة وعم يلعب basketball؟ ايوه شو فيها؟ مع لعبة ال basketball لعبة شعبية، وأنا هيدي اللعبة بتخليك تتعلم تسجل نقاط، مش هيك؟ انت شو عم تعمل هون؟ انا من ال Future TV وجاي كنت غطي مؤتمر صحفي لرئيس نادي الجارود الرياضي. ما انا المستقبل وال future بالنادي وبغير النادي. كيف يعني؟ يعني انا هلا حتى اعمل لك سبق صحفي عامل فريق جديد اسمه New رياضي. عظيم، هيدا سبق صحفي. انت هلا هيك هيك عرقان، انت سبق صحفي حنغطيك هيك هيك عرقان. بتغطيني؟ ايه طبعا. ايه يلا غطيني. هيك بطلت تاخذ صفقات هوا. يعني اللي معود على صفقات السياسي ما بتفرق بقى معه صفقات الهوا. حسب دولة الرئيس من وين بيهب الهوا، يعني الهوا الشمالي مثلا. من وين؟ من طرابلس. تعودت عليه. طيب الهوا الجنوبي؟ من وين؟ من المصيلح. كمان تعودت عليه. الهوا الغربي؟ من وين؟ من عائشة بكار. من زمان تعودت عليه. طيب دولة الرئيس الهوا الشرقي؟ شو؟ الشرقي، الشرقي دولة الرئيس. يعني حسب الهوا من وين هابب مثلا. طيب إذا هبب من المختارة دولة الرئيس؟ ها إذا الهوا هابب من المختارة ما بتعرف الطابة تنزل بأي طارة. ليش؟ لأنه هوا المختارة بضلوا يعمل changement. طيب وإذا هب من بعبدة؟ بيصنفر لي الحكم technical foul. وشو بتعمل؟ بطلب time out. طيب وين أعضاء فريقك الجديد ال New رياضي؟ أعضاء الفريق هن عادة يعني بيوصلوا مأخرين، وأوقات بيوصلوا بعد ما يخلص الماتش. يي؟ بتلعب لوحدك؟ كل عادتي هيك، بالهجوم وبالدفاع، مش هيك؟